راقد برا في الجرده وما يحبوناش ندخلوا، لكن دخلنا، فهمتني ولا؟ تكان البوليس، تعدت علينا ليلة طويله، بقينا نجيبوا في بعضنا واحد بالواحد. من بعد كثر ال nombre نتاع العباد وعدنا جمعه تصب علينا المطر، وجماعة التجمع كل مرة يجينا واحد يزورنا هنا يقولنا أنا مناضل وأنا ترسنو وما فما حتى شيء. هو يطلع RCD. هو يطلع من ال RCD، لكن الحمد لله معناها فقنا به. فقنا به وتكشفت الاوراق. اكتشفت الاوراق، واليوم زاد رانا حالينا الباتيمه هذه تو فما برشا بيروات وفيها برشا دوسيات وفلوس تونس كلها قاعدة يلعبوا بها الجماعة هنيكاتي. والباتيمه من الفوق فما suite يظهر لي كما موجود في الاوتيل نتاع لاس في جربه six étoiles، معناها plasma يظهر لي الوحدة تعمل 3000 اورو حاجة كما هكا، والناس راكده لبرا. لكن الحمد لله رانا لا خنبنا لا سرقنا لا حتى شيء، هذا كل حقائق تونس انا قاعدين نشوفوا فيها. وراي برشا ناس من ال RCD راهي موجودة هنا وموجودة غادي في تونس. فينا التو. وقاعدين يضايقوا فينا ويقولوا باش نعاونوكم وواحد وكل شيء وما فما حتى شيء. سي الهادي القلال ورؤوف النجار ومش عارف ترى شنو، وكلهم ها موجودين هنيكاتي، تفهم فيها ولا؟ وتصورها ما هي موجودة. البلاصة هذه قال لنا الفرنسيس ال voisin اللي بحذانا راه كانوا يعملوا فيها في الحفلات والعروسات والفلوس اللي يديروا فيها، وهم ماشي في بالهم معناها دايرينها foyer لل الثورة التونسية، يقروا فيها العربية ومش عارف شنو. لكن الحمد لله احنا رانا توازنا مثقفين وبمخاخنا وقاعدين نكتشفوا حقيقة بحقيقة. تحيا الثورة التونسية. راهي فما ناس من ال RCD موجودة هنا في باريس، وسمعنا ان الكاتب العام نتاع التجمع راهو هارب، فهمتني ولا؟ وقاعد كل مرة يبعث لنا في واحد. والحاكم حتى امبارح زاد الحاكم خبروا علينا الحاكم، والحاكم امبارح معناها متكي بين الدار، لكن الحمد لله يا ربي كل شيء قاعد يخرج. وهكا تشوفوا فيه فلوس بالمليارات، شيكات وجدناها، معناها كيفاش منظفه تخلص في 5000 euros par mois، هذه وين تجي هذه يظهر لي حتى عند ساركوزي ما تخلصش بيه ال somme هذايا. واحد مهبط شيفروليه معناها قال لك طالب واخذها ب 300 مليون. الشيكات انا مصورين الكل. الشيكات كلها موجودة. وهذه تساوي.